السلام عليكم، azul fellawen. المهني اسمه الذكور. ابناء. رانا في باب الواد، تكوين مهني تاع الذكور، الاب والابن بن رابح، مع الاساتذة هنايا والاخ الكريم جمال مجبر كذلك. قلنا نديروا نهضروا على en général على العلم ولا التكنولوجي، التكوين، l'éducation. كالعادة ما نقولوا رانا هنا في تكوين مهني باش الناس تشوفها complet. ان شاء الله، ان شاء الله تكون حاجة مفيدة للجميع، سواء في الجزائر ولا 58 ولاية ولا في دار الغربه. رانا هنايا في الراس. جمال، دوكا الله يسجيك، اعطينا l'introduction le temps لي من الفوق. نعم، la plaque bien sûr. سمحوا لي بك، انا خارجين برا نوريكم. نعم. رانا هنا دوكا نصوروا تكوين مهني. هاو الاخ جمال مجبر، مدير تاع هذه المؤسسة المسؤول، وهاي لك المركز التكوين المهني والتمهين تاع باب الواد. هاي لك وتشوفوها، وهمني كاع الاساتذة ومازالهم في الاقسام كذلك. جمال، اهلا بك خويا حاكم، اسمح لي بك انا نديرو. جمال، مساء النور. مساء الخير. السلام عليكم، الله يسجيك عرضنا. وش نقول لك، ما رانا فرحانين بزاف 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 مع الاستاذ جمال مجبر مدير هذه المؤسسة. جمال، الله يعطيك، عطينا بك المقدمة من فضلك. شوف خويا حسن. نعم، نتكلم، نعم. من الداخل. نعم. خويا حسن، احنا في مركز تكوين مهني باب الواد. ذكور. هذا المركز هذايا جاي بين بازيطة ريولي وطلعة تاع ال carrière. نحاولوا بكل يعني الجهود اللي عندنا وكامل باش ندخلوا ولاد ال carrière، ولاد بازيطه، باب الواد، اي مكان يعني يكونوا قراب لهنا باش يديروا formation تاعهم. يعني السياسة المنتهجه هي تجينا من عند وزير التكوين والتعليم المهنيين. يكون هناك اتصال دائم مع الإدارة المركزية بالولاية وكامل، وحنا هنايا نقوموا ما في وسعنا باش نلحقوا ال message لولادنا يجيو يديروا formation في عندنا. الله يسعدك. نقدروا نجوزوا لمكتب الاستقبال والتوجيه. السلام عليكم. السلام عليكم. مكتب الاستقبال والتوجيه، كما عندنا هنايا عندنا عروض les spécialités اللي كاين، عروض التكوين. عندنا في تكوين حضوري تركيب الصحي والغاز، عندنا تركيب امين المخزن، التكوين عن طريق التمهين، عندنا الحلاقة رجال، كهرباء معمارية، الفندقة خيار طبخ، الأمانة، متابعة الإنجاز في البناء، رسم الدراسة الهندسية المعمارية، مساعد تقني متخصص في المكتبات، التوثيق والأرشيف. عندنا تكوين. أنا ولا تقريبا. السلام عليكم. همني الأساتذة كاين هنايا اليوم هنا، وكاين اللي راهم في المكاتب مع تاع الإدارة تاعهم كاع من فوق. أهلا بك خويا كمال، كيف حكيم بكر. رانا نديرو يحبوا يقدموا روحهم. تفضل. شوف. نبدا الاستاذ فهد. السلام عليكم. تفضل. اعطينا بك المقدمة تاعك، كيف راك داير، واش راك داير؟ أنا نعم، تكلم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه أستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أنا مسير ملحقة واد قريش. وأصلا أنا كنت مراقب عام في هذا المركز. والحمد لله بعثنا رب العالمين السيد مجبر. إنسان مخلص. ومخلص للوطن. ولأبنائنا أبناء المنطقة، منطقة باب الواد. لهذا احنا ما زلنا في التسجيلات، رغم أن الدورة الافتتاحية لدورة أكتوبر انطلقت يوم 8 أكتوبر 2023. نعم. رغم هذا أنا ما زلنا مفتوحين للتسجيلات، أو ننتظر كل شبابنا وشبابنا لبلدية باب الواد للالتحاق والتسجيل للاختصاصات المعروضة على مستوى بلدية باب الواد. شكرا. فأنا راني في ملحقة واد قريش، ونقول كذلك للماكيتات في البيت تفضلنا، نحن في انتظاركم، فالابواب مفتوحة، مرحبا بكم. الله يسعدك، شكرا. اخ عبد القادر. اعطينا كلمة من فضلك، هذا عبد القادر يا خويا. حيوي déjà. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. الاخ بن عمر عبد القادر، الله يسترك، عامل هنا chef magasinier، رئيس مخزن. نعم. تاعنا هنا رانا نساهموا. شكرا. نعم. ربي يعاونكم. التلاميذ ولا المتربصين. خصوصا رانا في مكان تاع احياء شعبية vraiment لازم لها مجهودات كبار. bien sûr populaire، oui. ونزيد نشكروا ثاني اولا وقبل كل شيء الولا السيد المدير، حقيقة هذه بدون مجاملة وبدون وراه الاخ المدير. الاخ المدير المجبر، والله الذي لا اله غير اخ. تكلم. نعم، عندنا شوية مع من فضلك. نعم نسمع. نعم، عطانا واحد الروح تاع العمل. شكرا. وواحد الروح تاع الاخر، ربي يجازيه ان شاء الله. يعني vraiment ما شاء الله. شكرا. يعني لا اله الا الله عند. شكرا. هو يعني بصفته رانا نتعاملوا. تفضل. عاود حياة من دار وجديد. نعم. كانت امكانيات موجودة، ولكن اللي كانوا من قبل لا حياة لمن تنادي. نعم. وقلت لك مسبقا ان ربي الحمد لله بعث لنا سي محمد، بارك الله فيه الله يستر عمره ويبارك لنا في حياته ان شاء الله. بالتوقيف، الله يسترك. شكرا. الاخ الكريم عطينا مراقب عام. نعم. بواسم رشيد، مراقب عام التكوين المهني. نعم. والذكور كما قالوا الاصدقاء والزملاء، نشكر السيد المدير على الثقة اللي دارها فينا. نعم. وانا كمراقب عام الانضباط للتلاميذ. الله يسلمك. نعم، شكرا. ونشكركم وندعوهم للالتحاق، ورانا وزدنا في العدد المتربصين الحمد لله. الاخ نعم، كمل 400 400 وشي 430 كانت 300 وهكذا قلت لي. نعم. ولات شكرا. رانا في 430. الله يبارك، الله يبارك. هذه كي يزيدوا واحد، شوف زادوا فوق 100 وشي، 300 وشي ولا 400 وشي. كملنا واش بقى لك. شكرا. نشكروكم كي جيتوا. الله يسترك خويا، ميرسي، مرحبا. مرحبا بكم. شكرا. كذلك ما من جهتي والله انا قلت لك ما نقدرش نقول، انا قلت لك ما نقدرش نقول من قوة الفرحة كي شفتكم هكذا انتم. انا قلت لك surtout حنا اللي رانا في المهجر، انا نقول لكم استاذي استاذي استاذي، ظل هذه الكلمة الشيخ بابا الله يرحمه كيقول استاذك استاذك استاذك، ما تسمعليش ليا، ما تسمعش الام تاعك، اسمع لاستاذك. علاه كي نروح للعامل ولا الام ولا الزوجة تكون في المطبخ تاعها ولا في بيتها على بالها راهي مطمئنة، على بال باللي مدت عينيها الاستاذ هذاك. لازم دوك حنا واش نقولوا en général بصفة عامة نحترموا بزاف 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 المعلمين، هم معلمين، ونحترموا بزاف بزاف الاخ الكريم المدير اللي راهو شجعهم، دار لهم هذيك motivation كما يقول لك. كانت الحالة شوية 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 ناقصه، شوية ما كانتش كما شوف. انا اني نهضر لك، انا نهضر بصفة عامة، هم نطقوا قال لك ما كانتش اللي كانوا الاولين باك ما عندهمش خبره، باك ماشي كما نقولوا حنايا décontractés مطلوقين bien. جا خونا جمال برب ان شاء الله وبالعين تروح تولي ليها بالعين، انسان قرا فهم يعرف، جا من quartier populaire، ما جاش كما نقولوا حنا من الطبقة العليا، لا جا كما نقول لك كان يلبس بليغة مسكين يحل الكل كيما انا كيما هو كيما انتم كاع. كلينا الخبز اللي يابس وكلينا الخبز بال Nestlé والسكر وهذيك تاع بكري كاع نحكوا en général quartier populaire. على به يحس ما يحس الجملة غير اللي كواتو جنب quartier populaire ولا ال quartier populaire. ان شاء الله واش نقولوا حنا ندعموهم سواء في ال social media هذه، في تيك توك، ميسنجر، فيسبوك، واسمه يا ربي يوتيوب هذا. ان شاء الله نديروا ال possible تاعنا في سبيل الله. هما يخدموا على ولادهم bien sûr، même temps راهم يزيدوا كثر، هذاك اللي كثر في سبيل الله كذلك. دوك نزيدوا نمشوا نروحوا نشوفوا متربصين. شكرا غير تعرضت فيا بصح وعطى لي حبه ميفان نقولها لكم في وجهكم مبيع. رانا رايحين فوقهم كاع الاسامي، معليش ما نجوش كاع الاساتذة رانا طالعين، ما يهمش جمال، انا طالعين يورينا كاع المتربصين. هاوليك التكوين المهني تاع باب الواد، الاب والابن بن رابح. الحمد لله والله غير ça me fait plaisir. قلت لك جيت قلت غير لازم ندير هذا الشريط باش نديروه كاع في التواصل الاجتماعي اللي ما فين نديروه في واسم الغرفة العائلية المحترمة تاع سيتي ليدين، وان شاء الله نبارطاجيه كاع مع الغرف الواحد اخرين، سواء تاع بريطانيا، تاع امريكا، تاع اوروبا، تاع افريقيا، كاع ان شاء الله نبعثوه باش يشجعوا كاع كما نقول الجيل الصاعد، la nouvelle génération. هايليك الحمد لله هم متربصين، انا نشوفوا فيهم راهم يستعفوا شوية سخانه معليش، هم مريحين هكذا الحمد لله. ها ملي كنشوفوا فيهم. اروح من اروح. La pause كيما يقولوا حنايا، récréation ديالهم. هاي لك راكم تشوفوا، ها راهم كاع مريحين يكسو. والله غير كيما نقول لك راني فرحان بزاف بزاف كي نشوفوا هذا الجيل الصاعد اللي الحمد لله اللي ان شاء الله عن قريب يتحصلوا على كاع الشهادات، وان شاء الله بربي يوفقهم كما وفقنا ثاني ربي سبحانه، كما وفق كاع الاساتذه، كما وفق كاع المدير خونا جمال مجبر كذلك. هامنك متربص. السلام عليكم، سمحوا لي، هامنك كاع متربصين. استافدوا من عند الاخ حاجة لكم en plus. كاين اللي محشمانين شوية معليش، mais دوك on doit écraser l'abcès، دوك نحو هذاك l'abcès باش ما يحشموش، نبوزيو لهم des questions الى اخره. هاي لك هاي لك معليش، ما دوك هذا هاملك هم جايين كاع، كاين اللي يحشم معليش. واش نقول لكم، ادعوا لهم ان شاء الله كاع ينجحوا، وهذه هي la génération تاعنا، الجيل الصاعد ان شاء الله اللي plus tard في المستقبل ان شاء الله هما اللي يخرجوا طباء، هما اللي يخرجوا des ingénieurs، هما اللي يخرجوا مهندسين ولا كما نقول لك معلمين الى اخره ان شاء الله بحول الله. دوك نسقسوهم ونكسروا معاهم، نحو لهم ذاك الخاطر bien sûr، نحو لنا ذاك الخاطر كذلك. هاوليك شكون هبط اجون؟ لا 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 معليش معليش. شوف سمحوا لي برك، انا الاخ حسن عدلي، راني في بريطانيا عايش، اللي شكون فوق 30 سنة هنايا واحد صافي. انا مش عندي تقريبا 30 سنة، الشهر الجاي 30 سنة في بريطانيا. حاجة اللي حنقولها لكم ان شاء الله، معليش نهضر اخي معليش صح. بلا العلم ما نطلعش بريطانيا اولا، بلا ما نسمعش المدير تاعي والاساتذه ما نطلعش بريطانيا. وان شاء الله في المستقبل ان شاء الله كي تنجحوا تجيبوا شهادات اخدموا بلادكم bien sûr هي الاولى. ولا شفتوا ما قدرتوش ولا حبيتوا تزيدوا حاجة تقراو فوقها معليش، واحد يطلع لاوروبا يخدم يقرا على روحه معليش، بصح بلادك هي الاولى. شوف انا طلعت لتم قريت تما، درت sport تاعي تما، نصلي تما، كلشي تما، بصح بلادي عزيزه. نقول des fois هذيك 30 سنة ماذا بيا ضيعتها في بلادي. انت طوايشي بان، انت كيما انا كي كنت صغير باين مرتي لك واسمه. او يسمع شوف فهمت. ها واش حبيت نمدكم انا نصيحة، راني خوكم باباكم كيما تحبوا، صاحبكم كيما تكونسونطري كيما قلت، تحط عقلك في الدراسة فهمت. كي تجيب الشهادة تاعك تما تفرح. هنا جيت نمد حاجة مليحة، نمد لكم كيما نقول لك نصائح مليحة ليكم ليكم نتوما bien sûr. انا كي نشوف هكا تسمع ونفرح بك اليوم. القيمة تاع les métiers هذا صح. دوك نولوا ليها تاع الاخ المدير اسئلة شابه بزاف. في اوروبا دوك انا نهضر اوروبا، بريطانيا راهي في اوروبا، نهضر اوروبا ماشي نهضر على امريكا ولا كندا، parce que امريكا كندا تبع كيف كيف. واش كاين تقول هكذا مخدومة بريطانيا estimate يقولها، يجي السباغ باطل، يجي ال menuisier يشوف لك باطل، plombier يجي 80، فمعروف هذه في بريطانيا. plombier كي يجي لازم تخلصوا، علاه؟ فيه تاع الشتاء وتاع البرد والسخانه والشوفاج زي صغار، يروحوا للمسيد نشف لبس غسل machine à laver، الماء باش يجوز الماء فريجيدير شعله صافي كل استراحة. المرتبة الاولى الطبيب عنده مرتبه، ماشي نقول لك مرتبه، mais les formations هادو واسمو ال métier هذا، ال métier التربص هذا، ال plombier numéro 1 معروف. ومن بعد يجي ال menuisier في بريطانيا هو ال maçon. حنا نقولوا maçon هنا اللي طلع les parpaings ciment، سمحوا لي ما صورتش انا ال parpaing ciment non. menuisier في الانجليز joiner يقولوا joiner، الناس تسمع كاع فيها في امريكا كندا كاع ما يسمعوا. ان شاء الله نخرج ال joiner ولا ال menuisier في الانجليز يبني ديور، parce que الانجليز ديورهم كاع بالحطب. كاين ciment كاين les piliers كاين، بصح تتغلق كلش بلا حطب وطلع الحطب plafond حطب هذا حطب الارض حطب تواقع كلش حطب. مال هو يخلص بزاف. ال plombier هو الاول ومن بعد يجي هذا على عنده خدمته وحده. plombier عنده الغاز الماء جوز فهمتني. مرتواقي ماشي ال maçon يدير، كاين مرتواقي يجي بلاستيك الى اخره. كيما نقولوا حنا واسمو UPVC واسمو يا ربي واسمو تاع التواقي الله يسجيكم البيبان l'aluminium très bien UPV.